اقسم بالله لو شعرك خفيف وفيه فراغات صلع عاجز عن النمو، الفيديو ده هيصدمك. النهارده جايبالك السر الياباني الخارق اللي هينبت الفراغات حتى لو الصلع وراثي وفي 3 ايام بس. انسي الزيوت والتركيبات الغاليه، المعجزه دي هتخلي شعرك ينبت بغزاره ليل ونهار بدون توقف. التحدي ده للشعر الميت العاجز عن الطول. كمان مش بس كده، انت هتشوفي بنفسك الكثافه والطول، وهقولك على طريقه هتخفي بيها شيب شعرك حتى لو كان عندك شيب وشعرك كله ابيض. لا عليكم، قبل ما ابدا ما تنسوش دعم بلايك للفيديو والصلاه على سيدنا محمد في الكومنتات، ربنا يجعله في ميزان حسناتكم يا رب. اول حاجه عشان نعمل الماء السحري ده هحتاج حبايه من البصل، لكن محتاجه البصل الاحمر. وعلشان تحفزي نمو شعرك الواقع، وكمان لو عندك فراغات وارضيه فروه الراس معاكي صلعاء خالص، عليكي وعلى البصل بالطريقه اللي انا عاملها معاكي دلوقتي. هتبداي تاخدي حبايه بصل كبيره تكون حمراء، وهتبداي ان انت تقسميها بالشكل ده كده من غير ما تقشريها خالص. ليه؟ انا محتاجه قشر البصل مع البصلايه نفسها، لان قشر البصل هنا من الحاجات الحلوه جدا في تحفيز نمو الشعر، وكمان من الحاجات الحلوه قوي قوي للناس اللي بتعاني من الشيب. فانا محتاجه ان انا البصلايه معايا لما اجي اغسلها بقشرها، عشان طبعا اضمن انها نظيفه. واللي هخلعه منها بس هخلع الجزئيه اللي فوق دي، وهتبقى معايا بالشكل ده. انا بعمل معاكي النهارده تركيبه لو اتحطت في اي مكان صلع بتنبت الفراغات وبتنبت الصلع وبتطول الشعر بشكل جنوني. هتحسي ان انت زرعتي شعر جديد لما تجربي الطريقه دي. ومقدمه الراس او اللحيه هتبداي ان انت تاخدي حبايه بصل كبيره. وطبعا هنا ما تقلقوش من ريحه البصل يا جماعه خالص، انا بعملها بطريقه ما تخليش تحسي باي ريحه بصل خالص. لكن البصل من الحاجات القويه جدا جدا لانبات الفراغات وفي تطويل الشعر وكمان علاج الصلع. بعد كده هبدا اخد على حبايه البصل اللي معايا الكبيره دي بالقشور بتاعتها، وزي ما قلت لكم بنغسلها بالقشور. هبدا ان انا اخد معلقتين كبار من العشبه المعجزه دي، ودي حرفيا عشبه معجزه ما بقدرش استغنى عنها. الناس اللي شعرها خفيف العشبه دي لازم تكون موجوده عندكم على طول. تستخدموها كمشروب، تستخدموها في الاكل، تستخدموها كغسول للشعر، تستخدموها على الشامبو. العشبه دي كنز للشعر للناس اللي شعرها خفيف وبتعاني من التساقط. لازم العشبه دي تكون عندكم على طول، تستخدموها على طول. هتاخدي معلقه كبيره، ادي واحد اتنين من عشبه الزعتر. الزعتر ده كنز كنز حرفيا للناس اللي عندها تساقط والشعر خفيف. فهبدا اخد معلقتين كبار من الزعتر، هحطهم على آه، البصل معايا. وبعد كده هبدا اخد معلقه كبيره من بذور الكتان. بذور الكتان من الحاجات اللي بتحفز نمو الشعر وبتطول الشعر، لكنها فعاله اكتر للناس اللي بتعاني من تقصف وهيشان الشعر او الشعر معايا ناشف. فهنا عشبه بذور الكتان بتبدا ان هي تطري الشعرايه وتعالج لك التقصف والهيشان، وكمان بتبدا ان هي تخلي فيه لمعه ونعومه في شعرك. يعني بتمنع تماما ان انت تحسي ان شعرك ناشف، هي بتطري الشعرايه قوي وبتنعمها. مش هناخد منها كتير، هناخد منها معلقه كبيره على معلقتين من الزعتر على حبايه كبيره من البصل زي ما انتم شايفينه كده بالقشور. اهم حاجه البصل معايا يبقى بالقشر عشان يديكي نتائج سريعه. بعد كده هبدا ان انا استخدم معاه 10 حبات من القرنفل او المسمار. القرنفل من الحاجات اللي بتقوي جذور الشعر، بتبدا ان هي تنشط الدوره الدمويه في فروه الراس، بتبدا ان هي تقوي الشعرايه اللي هتطلع معاكي، فبالتالي لما الشعرايه تطلع معاكي قويه. هاخد 10 حبات من القرنفل او المسمار هضيفهم معايا على الخلطه الرهيبه دي. بعد كده في مكون ممكن تستخدمي منه مجفف من عند العطار، او ممكن تستخدمي منه الاوراق الطازجه، يعني اللي موجوده عندك هتستخدميه. هتبداي تجيبي النعناع. النعناع يا بنات من الحاجات اللي بتقوي جذور الشعر وبتدي قوه للشعر وبتطول الشعر بشكل جنوني، بتسحب الشعر سحبه رهيبه وبتوقف لك التساقط. انا بعمل معاكي النهارده تركيبه مش هتلاقي اقوى منها لو بتعاني من الصلع، بتعاني من تساقط في فراغ في مقدمه الراس، شعرك خفيف ما بيطولش. الطريقه دي قويه جدا. شايفين الفروع اللي انتوا شايفينها معايا دي؟ هي دي السر في تطويل الشعر، مش الاوراق بس. الاوراق بالجذور بتاعتها زي ما انتم شايفين كده. فبتجيبي مقص وبتبداي ان انت تقصي اوراق النعناع بالجذور بتاعتها، وهتبداي تاخدي حفنه كبيره كده من اوراق النعناع. وعلى فكره كمان اوراق النعناع او النعناع عموما هيديلك على ريحه البصل تماما، وهيخلي ريحه الوصفه معاكي قويه جدا. فهتبداي ان انت تضيفيه معايا على الاعشاب بالشكل ده كده. لو انت عندك اوراق نعناع مجففه هتبداي ان انت تحطي منها معلقتين كبار بدل النعناع الطازج ده لو مش متوفر عندك نعناع طازج، وهتبداي تحطيهم مع بعض بالشكل ده كده. هنبدا نقول بسم الله، وهنبدا ان احنا نضيف ادي كده كوبايتين،
وادي الكوبايه الثالثه. هنضيف 3 اكواب بالظبط من الميه، 3 اكواب شرب الميه العادي. عادي بالظبط 3 اكواب، لان انا محتاجه ان الميه معايا تكون مركزه اكتر، والميه فيها ما تكونش كتير، تكون مظبوطه. هبدا ان انا اخد المكونات دي على النار. هتبدا تحطيها على نار عاليه عادي. اول ما تحسي انها داخله على الغليان اقفلي الحله وابدأي سيبيها 10 دقايق بالظبط على نار هاديه. يعني بتشوفي بالموبايل 10 دقايق بالظبط، ما تزوديش عن 10 دقايق وما تقلليش عن 10 دقايق، لان دي المده المظبوطه علشان تاخدي الفوائد بتاعه المكونات. يعني 10 دقايق بعد الغلي، يعني بعد ما تبدأ تغلي بتوطي وتغطيها وتسيبيها 10 دقايق بالظبط. هوريكي شكلها يبقى عامل ازاي. زي ما انتم شايفين اهو المكونات معايا غلت. عايزه اقول لك ريحتها تجنن، ما فيهاش ريحه بصل خالص. الزعتر مع النعناع والقرنفل خلوا ان انت تاخدي من فوائد البصل وفي نفس الوقت ما تحسيش باي ريحه بصل، قضولك تماما ريحه البصل. فهتبداي ان انت تسيبيهم بس يتنقعوا مع بعض شويه، ده انا بفضله. وطبعا هو افضل بكتير ان انت تسيبيهم شويه كده مع بعض، حوالي ربع ساعه، 20 دقيقه، 30 دقيقه، شويه قبل ما تصفيهم. لكن انا حاليا هصفيهم قدامك علشان نشتغل مع بعض على الطريقه. والناس اللي بتعاني من الشيب ركزوا معايا كويس قوي، لان انا هقول لكم على طريقه حلوه جدا جدا بتعالج الشيب بدون صبغه ولا حنه. طريقه انا بعتمدها. الناس اللي عندها شيب مبكر، الناس اللي بتعاني من شيب فعلي، هعالجكم على الطريقه دي برده مع انبات الفراغات ومع تطويل الشعر وكمان علاج الصلع. هنعمل مع بعض طريقه حلوه جدا جدا بتعالج الشيب بشكل طبيعي من غير اي صبغات كيميائيه ولا حتى تحطوا على شعركم حنه. هبدا ان انا اصفي الميه معايا، وهبدا ان انا انقل الميه معايا اهي كده في برطمان، وهاخد جزء منها حوالي نص او فنجان او نص كوبايه منها، علشان هنعمل بيها خلطه علاج شيب الشعر للناس اللي بتعاني من شيب وعايزه حاجه تخلصكم من الشيب بدون صبغه ولا حنه. هنعمل مع بعض طريقه حلوه جدا للشيب، وكمان هنقول لكم على طريقه حلوه قوي قوي برضو للناس اللي عندها شعرها مش ناعم وعايزه كمان تخلي الشعرايه معاها تتفرد وتبقى ناعمه. فهتبداي ان انت تاخدي الميه دي وتحطيها في برطمان يكون ليه غطا ومحكم الغلق، ويكون برطمان زجاجي. هتبداي ان انت تاخدي ميه تطويل الشعر دي وهتبداي وتكثيف الشعر وعلاج الصلع. هنبدا نستخدم معاها معلقه من زيت الخروع. زيت الخروع من الحاجات الحلوه جدا جدا اللي بتنشط الدوره الدمويه في فروه الراس، بتعالج الصلع بشكل فعال، بتنبت الفراغات، كمان بتنعم الشعر. ومش هتحسي بمعلقه زيت الخروع دي على كميه الميه دي، يعني مش هتحسي بتلزيق او شعرك هيدهن منك على ضمانتي، لان الوصفه دي قبل ما اعملها لكم انا مجرباها بشكل شخصي. فهبدا ان انا اقلب معلقه زيت الخروع معايا كويس قوي على الزيت على المكونات، وحطي زيت الخروع والمكونات معايا دافيه مش سخنه قوي، وابداي غطي البرطمان بتاعك بالشكل ده، بحيث ان الميه معايا تبدا ان هي تتفاعل اكتر مع بعضها، وكمان تقفلي عليها بالشكل ده كده. في حاجه بسيطه جدا جدا هقول لكم عليها هنستخدمها مع الميه دي، لكن واحنا بنشرح طريقه الاستخدام، فهركنها على جنب وهشتغل معاكم دلوقتي على وصفه علاج الشيب، او وصفه الناس اللي عايزه حاجه تعالج الشيب من غير صبغه ولا حنه بالميه دي. لكن علشان تعالجي الشيب لازم تستخدمي الميه دي، يعني الميه اللي انت هتملي بيها الفراغات وتطولي بيها شعرك هتستخدميها لعلاج الشيب. هتبداي تاخدي الميه معايا بالشكل ده حوالي نص كوبايه، وهتركنيها كده على جنب، وهتبداي ان انت تجيبي اي كيس كده وتحطي فيه قطعه من الفحم. طبعا الفحم من الحاجات اللي بتعالج الشيب مع الاعشاب دي، لانها بتغمق لك الشعر بشكل طبيعي، يعني بتحسي ان انت الشعرايه البيضه دي بتغمق معاكي بشكل طبيعي من غير ما تصبغي. كمان بتعالج، لان الاعشاب معايا بتعالج الشيب. فهتبداي تجيبي قطعه من الفحم، والافضل تستخدمي الفحم اللي هو بيتباع في الصيدليه، ده افضل واضمن ليكي. لو هتستخدمي اقراص الفحم او كربون اللي بتتباع في الصيدليه هتشتري منها هتحطي منها 5 اقراص، 5 اقراص منها. لو مش هتجيبي يبقى هتجيبي قطعه فحم زي ما انا جايبه كده، وهتبداي ان انت تجيبي الشاكوش معايا وجوه الكيس علشان الفحم معايا ما يبهدلش الدنيا، جوه اي كيس كده، وبتبداي ان انت تدقيها كده لحد ما تفتفتيها خالص. الطريقه دي حلوه جدا جدا لعلاج الشيب، ومن الحاجات الفعاله قوي قوي اللي هتلاقي شعرك بيرجع للونه الطبيعي بدون اي مجهود. هتبداي بقى بعد ما تكسريها، وهقول لك بعد التكسير وبعد ما نحطها حطينا قد ايه مقدار بالظبط عشان برضو المقدار معاكي يكون مظبوط. هتبداي تجيبي كده ونقول بسم الله،
وهنبدأ نجيب المصفى وهنبدأ ان احنا نصفي او ننخل الفحم معايا ونحطه على المية دي. اخدنا قد ايه؟ اخدنا معلقة كبيرة من الفحم المطحون اللي هو منخول، علشان ما يكونش فيه اي شوائب خالص او فيه تكتلات تماما، يبقى منخول معايا. هياخد معلقة كبيرة، وهبدأ ان انا اقلب الفحم معايا على المية دي بالشكل ده كده، وهيبقى معاكي باللون ده. فاضل بقى المكون اللي هيديكي نتائج رهيبة وهيعالج الشيب بشكل فعال، وده ان انت هتاخدي معلقة من القهوة اللي معايا فاتحة. انا محتاجة قهوة غامقة، مش هضحك عليكم، القهوة اللي معايا دي فاتحة، لكن انت استخدمي القهوة الغامقة. حاليا مش موجود غير القهوة الفاتحة، علشان كده انا هحط قهوة فاتحة. هتديكي نتائج برضو، لكن مش هتبقى اقوى من القهوة الغامقة. وهتبدأي تدوبي القهوة الغامقة معايا معلقة، وهتدوبيها معايا على الماء المعجزة ده. شايفه الجمال؟ طريقه سهله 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 ليكي ولزوجك ولاي حد بيعاني من الشيب ومش عايز يصبغ. هترجع الشعر للون الطبيعي. هنا بقى الوصفه دي للاسف فيها عيب واحد بس، وانا بقول اللي ليا واللي عليا، ان هي بتنشف الشعر. يعني لو انت شعرك طبيعته فاقد زيوت ممكن تنشف شعرك. طب نحل ده ازاي؟ هنحله بمعلقه من زيت الزيتون او معلقه من زيت جوز الهند. كده هتبقى الوصفه معاكي 100%، عشان ما تنشفش شعرك لو انت طبيعه شعرك اصلا. انما لو شعر دهني هتبقى ممتاز، لكن الناس اللي شعرها جاف او طبيعته ناشف، الوصفه دي ممكن تنشف الشعر عشان فيها قهوه وفيها فحم. فاحنا بنحط معلقه من زيت الزيتون، معلقه من زيت جوز الهند، ولو احنا عايزين زيت خفيف اكتر يدي نعومه وما ينشفش الشعر وفي نفس الوقت ما نحسش بتلزيق لما نيجي نرش الخلطه دي، ممكن نحط معلقه من زيت اللوز، ده هيكون خفيف شويه. وهبدا ان انا اقلب الزيت معايا بالشكل ده كده، هي معلقه واحده بس عشان شعرنا ما ينشفش، بالشكل ده كده. وهيبقى معاكي اقوى خلطة لعلاج الشيب هتجربيها في حياتك. شايفة الجمال؟ رهيبة. هقولك دلوقتي هتستخدميها ازاي لعلاج الشيب، وبعد كده هنرجع لوصفتنا الاساسية لانبات الفراغات وتطويل الشعر، وازاي نستخدمها بطريقة صح ولمدة قد ايه. لو وصلتي لحد الدقيقة دي يسعد قلبك وايامك. ما تنسيش دعمي بلايك للفيديو والصلاة على سيدنا محمد في الكومنتات وشير كتير في الخير عشان الكل يستفيد. هتبدأي تاخدي المية دي وتجيبي اي قطعة شاش وتصفيها تاني عشان تتأكدي ان هي ما فيهاش اي رواسب خالص، يعني صافية خالص. وهتجيبي بخاخ وهتبدأي تنقلي المية دي ببخاخ وهترجيها قبل الاستخدام. دي لعلاج الشيب، هنرشها على الشعر مرتين في اليوم، مرة الصبح ومرة بالليل لمدة شهر كامل. شهر كامل الشيب هيختفي بلا عودة، يعني هتعالجي الشيب وتغمقي شعرك من غير ما تحطي صبغات. ده علاج، فمحتاج ان احنا نستخدمه بانتظام. بجد نتائجه حلوه قوي علشان يرحمك بقى من الصبغات وكل شويه تصبغي شعرك وكل شويه تحطي حنه في شعرك. لا، ده هيعالج الشيب من غير اي صبغات. بس استمري عليه مرتين في اليوم، مره الصبح ومره بالليل من اول اسبوع مرتين في اليوم. بعد كده ممكن تستخدميه مره واحده بس في اليوم قبل النوم، بنرجه قبل الاستخدام. ده المحلول لعلاج الشيب. طبعا هنا الوصفه التانيه معايا مش محتاجين نستخدم اي حاجه فيها، غير لو احنا شعرنا خشن قوي قوي او تالف قوي قوي او شعر افريقي او شعر خشن قوي شديد الخشونه، يعني ممكن نستخدم معاها معلقه من زيت بذور الكتان. وده انا على طول بنصح بيه لانه فعال جدا جدا للمشكله دي، يعني بيطر الشعرايه وبيفرد الشعرايه بشكل طبيعي. لو انت ما عندكيش المشكله دي ممكن تستخدمي الوصفه كده من غير اي حاجه، هي خلاص مش هتنشف الشعر اصلا، احنا حاطين فيها زيت زيتون. هتبداي ان انت ترجي البخاخ، هتنقليه برده هو كمان في بخاخ وترجيه قبل الاستخدام، وبترشيه على ارضيه فروه الراس على الارض نفسها، وبتقعدي تعملي حركات دائريه بتدليك لمده 5 دقائق بالظبط. بتبصي على الموبايل وانت بتعملي التدليك لمده 5 دقائق. بعد ال5 دقائق بنعمل ايه بقى علشان نخلي الميه دي تخترق فروه الراس بسرعه، وتلاقي البيبي هير طلع لك، وتلاقي ارضيه الراس بتاعتك عندك اتملت والشعر بقى كثيف وبقى اطول في خلال اسبوع واحد، نحس بنتائج. هنبدا بعد ما ندلك لمده 5 دقائق بنبدا نلبس بونيه، بنشتري بونيه من الصيدليه وبنلبسه. وبعد كده بنحط فوطه سخنه او ممكن البونيه الكهربائي اللي هو بيسخن فروه الراس شويه. بنحط فوطه سخنه بعد ما بندهنها 5 دقائق تدليك، وبعدين بنلبس بونيه وبنحط الفوطه. بنسيبها 5 6 دقائق كده تسخن فروه الراس عشان المسام بتاعت فروه الراس تتفتح فالميه دي تدخل. وبعد كده بنبدا ان احنا نشيل الفوطه عادي وبنسيبه طول اليوم عادي. عايزه تسيبيه ساعتين 3 بالكتير، اقل حاجه ساعه. ممكن تسيبيه طول اليوم بدون غسل، يعني براحتك منين ما تكوني عايزه تغسليه اغسليه، لكن ما تقليش ان هو يتساب ساعه. واعملي الخطوه الاولانيه اللي انا قلت لك عليها دي لانها هتفرق معاكي 180 درجه.
تحسي بنتائج من اول ما بتستخدميها على طول. يا رب اكون قدرت افيدكم، اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.